السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أكتر حاجة تتقالي وسمعتها ابني وعاملة مشكلة كتيرة قوي. ابني مش بيركز، ابني عنده صعوبات تعلم، ابني بيحفظ وبينسى، ابني ذاكرته سمكة. قالت لي كده، ابني ذاكرته سمكة، مجرد ما اقول له المعلومات اجي اساله الولد مش فاكر اي حاجة. طيب كده ببقى محتاجة اشتغل مع الطفل انتباه وتركيز، ودايما طول ما انا جذبت انتباه الطفل هيركز معايا، لان دايما التركيز مرتبط بالاهتمام، والتركيز بيسبقه الاهتمام. يعني هتلاقيه بتركز قوي، احنا حتى بنركز قوي في الحاجات اللي احنا مهتمين بيها. طالما الحاجة دي بتشغل اهتمامك بتبتدي تركز قوي قوي قوي. زي مثلا موضوع الحلقة النهاردة، هتلاقي الناس اللي مهتمة بموضوع التعليم او عندها مشكلة مع اولادها هي دي اللي هتهتم، فهتبتدي تركز قوي في الكلام اللي انا بقوله. طيب انا عشان ابني يركز لازم يكون أثير عنده الانتباه للموضوع اللي أنا هشرحه له أو عايزاه يتعلم. طيب هثير انتباهه إزاي؟ لازم أخلي الموضوع دوت اهتمامه. طب أخلي الموضوع ده اهتمامه إزاي؟ ده بقى اللي أنا هقوله لكم النهاردة. هقول لكم إزاي أعالج مشكلة النسيان عند طفلي، إزاي ابني يحفظ وما ينساش ولما أجي أسأله يجاوب ويقول لي، ازاي اوصل بابني ببر الامان وابقى فرحانه ومبسوطه بالنتائج ديت. كل ده ازاي اعلم ابني، اساسا ازاي اعلم ابني، ده كله محتاج مهارات، كلها مهارات هنتعلمها. ازاي اشتغل على الذاكره، ازاي ابني ما ينساش، ازاي اقوي الذاكره عند ابني وعندنا احنا كمان ككبار، لان احنا نتيجه الشاشات والحاجات الكتيرة اللي بقينا نتعرض لها، وتبقى في تشتيت كتير فبقينا بننسى، ومحتاجين نشتغل على نفسنا احنا كمان ككبار. بقينا الموضوع ده مش مع الأطفال بس، لا احنا كمان بقينا بننسى وبنتشتت نتيجة اللي احنا بقينا فيه والضغوط بتاعة الحياة. طيب عايزة ابني قلنا يركز، يبقى لازم هخلي الموضوع ده يشغل انتباهه. طيب هشغل انتباهه ازاي؟ اشغل الحواس بتاعته كلها، يعني اشغل الذاكره البصريه، ذاكره سمعيه، لو قدرت كمان حسيه، يعني هيسمع ويشوف ولو عرفت اخليه كمان يحس الحاجه دوت هيخلي المعلومه تثبت اكتر. يعني هجذب انتباهه السمعي والبصري والحسي واحنا بنتعلم. طيب ده ازاي؟ يعني هبتدي بحاجات بسيطة، هقول من أول مثلا سن سنتين عايزة أعلم، أو 3 سنين عايزة أعلم ابني الألف. فهنجيب زي صلصال، هقول له يلا، هيعمل الصلصال اهو بإيديه، هيحسه وهيشوفه، وهبتدي أقول له ألف ألف، وأنا بعمل وهو عمل الألف وحطينا الهمزة وقلنا ألف، فشافوا وحسوا وعملوا. ده كده مثال بسيط على حاجة بسيطة. في كل حاجة بقى، يعني واحنا بقى طالعين بقى بنكبر هبتدي بقى اربط الموضوع اللي انا عايزة اديهوله بصور ذاكرة بصرية. ازاي؟ هبتدي نرسم مثلا خريطة ذهنية. يعني ايه خريطة ذهنية؟ يعني مثلا انا كانت اكتر صورة الولاد عندي بتنساها صورة الشمس، فعملنا ايه؟ جبنا ورقة وقلم والوان ويلا رسمنا صورة الشمس، بعدين صورة القمر، بعدين صورة النهار ولونوها، صورة الليل، بعدين رسموا السماء، رسموا الأرض، بقت قدامهم خريطة متلونة وعاملينها بإيديهم، فبقت أسهل صورة عليهم. طيب في بقية كل الدروس هنعمل كده، خرائط ذهنية، بربط الدرس بصور قدامه وبالالوان كمان، فبيبتدي بسهل عليه المعلومه وبتبقى طريقه سهله جدا. احسن ما اقعد اقول له قول يلا حبيبي واقرا اقرا درس يلا وانا هسمع لك، يلا قرات حفظت يلا هسمع لك. ده كده ده مش تعليم، ده كده تلقين. واحنا للاسف
دلوقتي ما بقاش في حد فاهم او بيطبق موضوع التعليم، بقى كلنا تلقين وخلاص. احفظ وهسمع لك، يلا حفظت يلا سمع، اللي هو يعني كمان بقى شويه هساله، او على بكره هاجي هساله مش هيفتكر اي حاجه. طبيعي ان هو مش هيفتكر اي حاجه، لان ده كده مش تعليم. طيب التعليم قلنا اول خطوه اني هربط اللي انا عايزاه يحفظه بصور. صور بقى، خرائط ذهنيه نرسمها ونلونها، اشوف صور مطبوعه على طول ونحط عليها الجمل اللي هو عايز يحفظها، الكلمات اللي هيحفظها، وبالوان كده، ونلون الكلمه. مثلا هيكتب مثلا كلمه كات، فيكتب السي بحرف والاي بحرف والتي بحرف، فهيبقى كده مش هينسى حفظ الكلمات. طيب تاني حاجه التلحين، نلحن. يعني هتلاقينا كده دايما في حاجات اتقالت لنا بتلحين احنا مش ناسيينها، ولحد دلوقتي كبرنا وحافظينها. دايما الحاجه اللي بتتقال بتلحين على انها اغنيه، المخ بيعرف يرتبها وبتطلع بتترتب كده وبتتحفظ ومش بتتنسي. فالله لو لحنا الحاجه اللي احنا بنحفظها وان احنا بنقولها بصوت كده، عملنا كده اطار لحني كده وقعدنا نحفظ فيه. طيب تالت حاجه اساسا وهي اهم حاجه، انا ابني ما ينفعش يحفظ من اول مره، لاني اساسا احنا عندنا نوعين من الذاكره، ذاكره قصيره المدى وذاكره طويله المدى. علشان المعلومات تتنقل من الذاكره قصيره المدى للذاكره طويله المدى محتاجه تكرار، يبقى محتاجه نكرر، ومش بالكم بالكيف. دايما بقولها كده، يعني ايه مش بالكم بالكيف؟ يعني النهارده انا ابني قعد نص ساعه، حلو جدا، قعد نص ساعه عارف فيها المعلومة والأول مرة لسه هو بياخدها، فسمعها وحفظها وخلاص. هاجي بكرة هنراجع تاني عليها، بعده نفضل على فترات متباعدة خلال الشهر، هتبقى المعلومة دي هتتنقل من الذاكرة قصيرة المدى لطويلة المدى، فيقدر بعد كده يسترجع المعلومة. طيب لكن مش بالكم ازاي بقى؟ مش يهمني ان هو يقعد 8 ساعات يحفظ وبعد كده اجي بعد كده بكره وبعده ما راجعش على المعلومه وما استرجعهاش، كده هتبقى خلاص. حتى لو قعدت اليوم كله 8 ساعات اللي بحفظ في الحاجه، لو جيت بكره او بعده مش هيفتكرها، لان المعلومه ما اتنقلتش من الذاكره قصيره المدى للذاكره طويله المدى. طيب هبسطها لكم في مثال. واحد عايز يخس، يروح الجيم يوم واحد يلعب 20 ساعه، ولا يروح كل يوم نص ساعة؟ أكيد طبعا الأفضل إنه يروح كل يوم نص ساعة. علشان خاطر كده بقول نراجع على المعلومات تكرار على فترات متباعدة. طيب دي كده كانت تالت خطوة معايا. طيب رابع خطوة اللي أنا هقولكوا عليها، رابع خطوة نعلم أطفالنا أهمية العلم، نحببهم في العلم ونعلمهم أهميته، نقول لهم إن العلم ده هو الحياة. فعلا اللي مش بيتعلم ده ميت، إن ربنا ميزنا بالعقل، فعشان كده لازم نتعلم ونحببهم. احنا نبص كده على وشنا واحنا بنعلمهم ولا واحنا بنذاكر لهم؟ يا ريت كده نبقى نفتح الكاميرا او نبص في المرايه واحنا بنذاكر لهم. لو متعصب، مشدود، متضايق، متوتر، ده هيوصل لهم على طول. غير لو انا بضحك ومبسوط ويلا يا حبيبي ويلا ونكرر المعلومه ونغني ونرسم ونلون. طبعا كلها يعني في ناس دلوقتي شايفاني بتقول لي انت مش شايفه كم المناهج عامل ازاي، دي بتتكلم كده. على فكره انا عندي رابعه وعندي سنه خامسه يعني فالناس اللي بتصوت شد، لا انا عندي سنه رابعه وعندي سنه خامسه. والله انا مش حد مثالي ومش بقول حاجات مش من الواقع، بس فعلا انا جربت ان انا ابقى مشدوده ومتعصبه ويلا واحفظ وسمع، الدنيا بتبوظ تماما. لكن لو خدنا الموضوع بهدوء وفعلا علمناهم بمتعه، متعه كده، متعه التعليم، ما شددناش اعصابنا، ضحكنا في وشهم،
هيفرق وهيستقبلوا الموضوع بطريقه مختلفه تماما، غير لما انا بقى قاعد متعصب وشادد اعصابي واحفظ وسمع وما حفظتش ليه. هيتوتروا ومش هيحفظوا حاجه ومش هيركزوا، اللي هتقوله النهارده بطريقه متعصب وبتاع وعايز بكره تسمعه له، مش هيعرف. ليه؟ لان احنا نفسنا بنستخدم اساليب خاطئه مع اولادنا. فعلشان كده انا النهارده حابه اتكلم معاكم واساعدكم في ان احنا ازاي نوصل ببر الامان باولادنا، وازاي نتعلم بطرق صحيحه. طيب انا حابه ادي امثله عشان ما يبقاش كلامي اللي هو نظري وهي بتقول لنا كلام مجرد كلام وخلاص. لا، تعالوا اديكم مثال. دلوقتي انا هقول لكم مجموعه ارقام وهشوف هتفتكروا منها ايه. تمام؟ 5 6 7 4 3 2 1 9. دلوقتي انتوا سمعتوا الارقام اللي انا قلتها. لو انا سألتكم ايه الارقام اللي انا قلتها، في حد مش هيفتكر خالص، وفي حد تاني دلوقتي هيفتكر رقم او رقمين، وفي حد بقى ذاكرته حلوه قوي هيجيب لي 3 4، ممكن يقول لي 3 أو 4 ارقام، بالكتير قوي 5، مش هيعرف يقول ال9 ارقام اللي انا قلتهم. طيب ليه؟ لاني انا دلوقتي الذاكره قصيره المدى بتاعتي دي بتستوعب 3 ل 4 حاجات. تمام؟ ففي التعليم انا وانا بعلم وانا بدي ابني 3 ل 4 حاجات. طيب اقدر اوصل ان انا بعد كده اقدر ان انا اقول 9 ارقام وتقول 9 ارقام او 10 او 11؟ بقدر، بس ده ازاي؟ بالتعليم وبالتدريب. بالتدريب على الذاكره السمعيه، نبتدي نتدرب فتقدر بعد كده بعد ما اقول 9 ارقام تقولهم ورايا وتفتكرهم. ازاي؟ عن طريق تدريب وتنشيط الذاكره السمعيه. وكذلك الأنشطة الذاكرة البصرية برضو ليها أنشطة وبتتعمل، ومجرد ما هبص للصفحة خلاص أنا هفتكر كل اللي فيها. طيب كل ده محتاج مهارات وتدريب عليه. فدلوقتي بقى أنا لو جيت سألتك على آخر الحلقة يعني كنت قول إيه الأرقام اللي أنا قلتها، مش هتفتكر ولا رقم. ليه؟ لأنها خلاص ما اتحولتش، هي بس بذاكرة قصيرة المدى، لسه ما راحتش الذاكرة طويلة المدى. امتى بقى؟ لما اقعد اكررها النهارده كذا مره وبكره كذا مره وبعد اسبوع تاني اقولها تاني، يبقى بعد شهر لما اجي استرجعها هسترجعها. تمام كده؟ طيب قلنا كده عشان برضو ما نتوهش، قلنا ان احنا هنتعلم ازاي. اول حاجه نغير مفهومنا خالص عن التعليم، وقلنا هنبتدي نتعلم نربط الكلام اللي عايز احفظه بصور. اربط بصور، بخريطه ذهنيه، بالوان، بتلوين، بحاجات حسيه نعملها زي صلصال. مثلا كلمه صعبه مش عارف يكتبها وبينساها، اكتب كل حرف بلون، اخليه يكتب كل حرف بلون، فلما يجي يكتب الكلمه تاني زي كلمات الانجليش يقول مش عارفين نحفظها وبتاع، لو كتب كل حرف بلون هيفتكر. طيب مساله رقمين بلس رقمين، فدايما ابني يجي ياخد الرقم الاول، المفروض ياخده مع الرقم الاولاني، لا بياخده مع الرقم التاني. طيب اكتب الرقم الاولاني هنا في المساله دي باللون مثلا الاحمر مع الرقم الاولاني اللي المفروض ياخده من هنا بالاحمر، والرقم التاني المفروض يجمعه مع الرقم التاني، اكتب ده بالازرق وده بالازرق. انا دلوقتي هو عملت بلس، فهقول له الاحمر اجمعه مع بعض والازرق اجمعه مع بعض. بعد كده مش هحتاج لده، هو مجرد خلاص عرف الرقم ده مع ده وده مع ده الاول بالالوان، بعد كده لما اكتب المساله كلها باللون الازرق او الاحمر صدقيني هيعرف يعملها. جربوا، وعايزاكم تكتبوا لي في الكومنتات عرف ولا لا، لو حد بيواجه مشكله في المسائل الحسابيه او الحاجات دي. وفي كل بقى في كل حتى في جدول الضرب والحاجات دي كل حاجه ليها طريقه، بس صعب قوي ان انا اقول لكم النهارده كل ده، بس انا هقول لكم ايه الحاجات يعني البونت كده الرئيسيه اللي هنمشي عليها. وبعد كده في اي تفاصيل عايزينها او اي حاجه اكتبوا لي كومنت وهشرحها بالتفصيل. اي مشكله بقى في اي حاجه سواء قراءه سواء حساب سواء اي حاجه. تمام؟ يبقى قلنا اول حاجه هربط اللي هو هيحفظه بصوره. قلنا قلنا كمان ان احنا هنلحن الحاجه اللي احنا بنعملها. قلنا ان احنا هنلعب، هنخلي وشنا بيضحك ومبسوطين، بلاش التوتر وشدة الأعصاب اللي بتنقل للطفل. قلنا التكرار وده أهم حاجة، التكرار على فترات بعيدة، والتكرار هو اللي هينقل المعلومة. قلنا من الذاكرة قصيرة المدى للذاكرة طويلة المدى. طيب كمان حاجة مهمة قوي، النوم. النوم مهم جدا.
السهر بيأثر جدا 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 على الطفل وعلينا احنا كمان. ما جيش انا بنام من بعد الفجر وعيالي يناموا بعد الفجر واجي اقول ابني مش عارف يحفظ القرآن، ابني بينسى. ما هو طبيعي، ما هو اساسا في وظائف في المخ ما بتنموش غير والطفل نايم، واحنا نايمين كده الوظائف دي بتنمو. فنقعد واحدة واتنين ونسهر ولادنا جنبنا، ما هو طبيعي ان هم هينسوا. فمهم قوي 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 موضوع النوم. هو سبحان الله ربنا خلق الليل للنوم وللراحة، وفي وظائف في مخنا فعلا ما بتنموش غير واحنا نايمين. فمهم قوي ان احنا ننام بدري وولادنا كمان يناموا بدري عشان يحفظوا. كمان التغذية السليمة، مهم قوي ان احنا نأكل ولادنا وناكل اكل صحي. الاكل بقى السريع والوجبات السريعة والمواد الحافظة والحاجات دي كلها لازم هتأثر على التركيز وعلى الانتباه، لازم. فانا ليه اعمل في نفسي كده او في ولادي كده؟ طيب كمان اديهم كبشة مكسرات كل يوم فيها حاجات يعني بجد بتنمي وظائف المخ وليها تأثير بيبقى باين جدا. اكلهم تونة مرتين في الاسبوع، سمك، ناكل سمك، نعمل بوب كورن بس بلاش ملح كتير، بلاش العصاير اللي فيها مواد حافظة نستبدلها بعصائر طبيعية. كل ده بجد هيفرق جدا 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 في الانتباه وفي تركيز ولادنا. طيب كل ده اقدر اعمله. كمان ابني بينسى، عنده ضعف في الذاكرة، كل ده لو اشتغلت على المهارات بتاعة الانتباه والتركيز هتفرق جدا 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 مع ابني. طيب يعني اشتغل بقى سواء ذاكرة سمعية ذاكرة بصرية. هو سبحان الله في طفل هتلاقي ذاكرة عنده سمعية حلوة جدا، ذاكرة بصرية مش كويسة، فابتدي اشتغل تدريبات انتباه وتركيز ذاكرة بصرية. وفي حد تاني هتلاقي بنلاقي الذاكرة البصرية عنده حلوة جدا بس الذاكرة السمعية بتاعته مش أحسن حاجة، فنبتدي ننمي الذاكرة السمعية بتاعته. وممكن وبشتغل كمان على، وممكن بقى كمان اشتغل على الاثنين، ذاكره سمعيه وذاكره بصريه مع بعض، بحيث لو هو عنده الذاكره السمعيه مثلا حلوه جدا بس الذاكره البصريه مش كويسه، فابتدي قلنا نستخدم الاثنين مع بعض في ان احنا ننمي مهارات ابننا، عشان ده بعد كده هيساعده في المذاكره وفي الحفظ وفي انه ما ينساش. هعمل لكم بقى حلقه تانية ان شاء الله مخصوص بانواع الذاكره، ولو ابني ذاكرته السمعيه ضعيفه شويه اعمل ايه وانميها ازاي، والذاكره البصريه. اتمنى ان انا اكون قدرت افيدكم، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.